شفتوا هذاك وليد مهساس اللي كان يصلي في التراويح، بالعفويه جات قطة طلعت سلمت عليه وهو يقرا من سورة الانعام. كاين واحد شعلت فيه النار، انا حاسين به والله ما نحسوا بالناس الداخل. نحكي لكم قصة في الحومه وين نسكن انا، عندنا واحد يموت على يسمع. انتم تحبوا المولوديه وما براج. انا واحد النهار كنت عنده في الدكان، وكي يكون يشوف يتفاعل مع المقابلة. تفضل. لما تفاعل مع يقول هو باللي الحاكم اخطا في حق الفريق نتاعو اللي حاب يوصلها لك. المباراة كانت بين هذا الفريق هذا والمولوديه. المولوديه سجلت، انا قدامه قلت له واش بيك عبد النور؟ قال لي، قلت له روح نقول لك عبد النور هذا الحار يسموه الحار، تعرفوا الحار؟ والحار يهدر. ما فهمتونيش الله غالب. صاحبنا كي شاف القط وطلع وسلم، وكي جا الامام يركع هبط القط وراح. صاحبنا ما رضاهاش، ما خاطرش عدو تاع الدين. قال واش لو كان كلبا، جا كلب وطلع للامام واش كان يتصرف الامام؟ هذا بان باللي الحارة ويهدر فيك. اما احنا ما فهمتوش ولا فهمتوا؟ اما احنا تعرف صدورنا كيفاش ولات؟ يودي اكثر من الجامع هذا. والصور تاع هذاك الفيديو مليار. واش شافوا؟ شافوا حقيقة الجزائر وأبناء الجزائر في ماذا؟ شوف في رمضان داروا أفلام، داروا حفلات، نسبة المشاهدة شحال؟ اللي شافوها في الجزائر. بصح هذيك اللقطة شافها العالم بإسره، مليار مشاهد. واش شافوا؟ شافوا إمامنا في محرابنا وهو يقرأ القرآن. هذا تعرف ربي واش قال في هذه الحديثة؟ قال وإنه لذكر لك ولقومك. هذا شرف لكم يا أبناء الجزائر.